السلام عليكم. بدون تردد راني داير هذا الفيديو باش نحوسو على الطفل مراد محمد من بومعطي اللي dispara هاد الايامات، وماشي غير هو، يعني انا في كريتوس شوية مقلقين خاطر راهم disparaw عندنا شباب في ال 2 mois هادو اللي فاتو disparaw عندنا شباب، كاين اللي partagيتهم انا ولاد حومتي disparaw ورانا مقلقين، انا مقلقين بزاف. يعني حنا ماناش معنيين مباشرة بصح رانا مقلقين يعني. وانا هضرت مع العائلة تاع هذا الطفل، يعني partagيت لكم تصويرته، اسمه محمد، عنده 16 سنة في عمره. هذا الطفل خرج من la piscine على 9 تاع العشية، la piscine تاع lotissement، وراح مع صاحبه حتى لصالون بي زعما باش يوصلوا يركب في البوس ويرجع للدار. 3 ايام ولا ما كان حتى خبر على الطفل هذا. خلى تليفونه في الدار، ما بانش الطفل. صاحبه قال بلي خليته في l'arrêt، ومن بعد هذا كان صاحبه اخر واحد شافه، يعني ما بان عليه حتى خبر. يعني رانا خايفين بزاف على الطفل، رانا مقلقين.